صباح الخير على خوتي العزاز، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحتكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم خير. اخياتي العزاز، فيديو جديد وصباح جديد مع اختكم فاطمة الزهراء. الصباح هذا كما كتشوفوا اخياتي، رحنا في الدار القديمة ديالنا، جينا لهاد الجريدة اخياتي. هاد الصباح عطينا الحمير ياكلوا، الدجيجات وكلناهم. المهم ما شاركناش هادشي معاكم وقلت نشارك معكم هاد النهار الغدا ديالي ان شاء الله، ويكون غدا زوين ان شاء الله. بغيت نشاركو معكم، نتمنى من الله تقبلوا عليا والله يخطيكم علينا وشكرا لكم. اليوم ان شاء الله اخوتي العزاز مصطفى غيشد لنا الحمام، الفريخه ديال الحمام اخوتي، وغنديرهم ان شاء الله بيوم الرفيسه لا كتب الله اخياتي العزاز. ومصطفى غي تلا مصطفى ان شاء الله، ومصطفى غيذبح لنا الفريخات ان شاء الله، وعقولتي غتساوهم لنا خوتي العزازات ريشو كما كعشر ريشو، وانا غنصب وهي غتعود دير الملاوي. وهاد الرفيسه تكون ان شاء الله فيها جوج الناس ان شاء الله غيتعاونوا عليها، والله يخطيكم وشكرا لكم بزاف بزاف. غندير فيها المساخن اخوتي والحلبه وداكشي بحرا براو اخوتي مسدرنا راه حنا مساليين، والله يخطيكم علينا وشكرا لكم. هاتي نوضي يلاه، لا باغا شي رفيسه نوضي لها. هي قالت لي قول مصطفى يشد لنا الحمام. والمهم نتوما تشوفوا معنا شوية بشوية، والله يخطيكم عليا والله يخطيكم العزاز. وهانتوما معنا وتشوفوا مصطفى غيشد لنا الفريخات وتشوفوني كنصبهم وتشوفوا الغديوه ديالنا، ونتمنى من الله تقبلوا عليا. تحياتي خوتي المتتبعين، كي راكم دايرين مع الصحيحة ديالكم والهانيه وكلشي بخير. كنتمنوا من الله يكون كلشي مزيان في احسن الاحوال ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا تكونوا بصحة جيدة، المغاربة ديالنا اينما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن. وكما ولفناكم وكما ولفتونا حتى نتوما، اي حاجة كنديروها في الحياة كنشاركوها معكم، وغادي نشاركو معكم عاوتاني في الايام ديالنا ديال اليوم ان شاء الله. وكنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويكون على قلوبكم. امين. وانتم معنا وتابعونا حتى التالي ان شاء الله. يلا السي مصطفى ورينا الفريخات فين، عارفين وين راه؟ انت اللي عارف الفريخات فين راه. هاي هاد الفريخات اللي هنا خوتي ما عندوش ما فقسش الصراحة، ياك مصطفى؟ مازال اخوتي هو وحدين اخرين قال لك راه مفقسن، ما عارفهم هو ومو. هو خوتي العزاز كاين لداخل. ايوا كنديرو خصنا ندخلو عند لاله من داخل، خصنا ندخلو عند لاله من داخل. وها نتوما خياتي غنمشيو ندخلو نشدوهم ويذبحوا لنا مصطفى ونشاركوهم معاكم. دخلنا لعند لاله الحمام. شوفوا انا خوتي جي الشرجم ديال الطواليت، مصطفى شدو. ارى لهنا حطهم هنا في الارض. شوف فنين اخوتي فنين. حطها بابا بابا حطها. عايله الصف نذبحوهم ونتغداو عليهم ان شاء الله. ان شاء الله. شي صغيورين مساكن. لا اخوتي العزاز ما نقدش مساكن والله الا بقاو فيا. كاين هو هاد الحمام اخوتي راه المنفعة ديالو كبيرة، ياك مصطفى؟ المنفعة ديالو كبيرة، وبحال هكا واخا يكون عندك بحال دابا تكون كاسبو بحال دابا هذا اللي عندي انايا كاسبو بحال. المهم ما هو بلدي، ما هو رومي. المهم مخلط. تخلط. هو كان رومي، ولا كانوا عندي في الاول، كان عندي في الاول غير ديال الصيبه ديال الكورس، ما كنتش تسابق به زعما ولا شي حاجة، كنت غير هذا كيشوف فيه وصافي. لكن دابا منين هذا تحاز عليه البلدي وهذا ولا يعني واخا ذبح منه ماشي مشكل، كل ما ذبحت منه كيتزاد. هو اول مرة خوتي نطيب منه انا. ايه حبيبه. المهم انتما خوتي بس كيدور بيهم بحال وجده، بحال وجده راه دابا 12 هذه. ما وجدناش عرفنا بغينا يطيبوا على باش نخرجوا. يلا سير اسيدي ذبح لنا هاد الفريخات. تبارك الله على العزاز الغاليين، كي دايرين لاباس عليكم بخير هانيين صحيحه، وكنتمنى لكم تكونوا على خير وبخير وصحة جديدة. الله يخليكم لينا العزاز الغاليين الله يحفظكم علينا. غني كنت كنوكل انا الدجاج ديالي. قالها لي ستا، قال لي ما لقاتش اللي يصورها كتصور واقيلا راسها الراس. انا صورت راسي براسي. با حمزة واقيلا راه كيحرات. اي والله يعاون. ها انتم خوتي الفريخات ديالنا ذبحناهم، هادو الكبيده والقنيصات. ها انتم. ايوا الفريخات ديالي راني ضربت لهم غسله خوتي، ها نتوما تبارك الله، ها نتوما يا المشاهدين شوطتهم اخوتي من بعد ما ذبحناهم وريشتهم عكوزتي، ودابا تشوطناهم وعاد وليت عاودتهم بالغسيل اخوتي العزاز مزيان، درت لهم شوية ديال الملح غسلتهم مليحة. خوتي العزاز تنبغي نتشارك معكم كلشي من الاول حتى التالي. هادو هما الفريخات ديالنا ذبحناهم وصاوبناهم صافي اخواتي. رحيده الماء ونشارك معكم النصيب اخياتي العزاز، وهنا يخطيكم وبقاو معايا. هانتوما اخواتي العزاز، يا بسم الله غنشارك معكم دابا النصيب ديالي. هانتوما هادو الفريخات ديالنا، عندي البصله ما نديرهاش هذه كلها، غندير النص اخوتي غيطيب دابا شوية، والنص من حسب داكشي طاب عاد ندير اخوتي. هنا ندير الطريف ديال الدجاج اخوتي، نزيدو مع هادشي على حساب الدراري ما يبغيوش ياكلوا من داكشي. ندير هاد الخيط، عندي هنا راس ديال الثومه صاين والعدس، الحلبة، مطيشه اخوتي. وكاين بزاف الناس يقولك حنا رفيسه وكنديروا فيها مطيشه، حنا خوتي كنديروا فيها مطيشه، كل واحد وكيدير داكشي اللي كيعرف. المهم انا ماشي كنتش اخوتي كندير مطيشه، كي جيت عند عكوزتي لهنا لقيتو كيدير اخوتي مطيشه، صافي تبعتهم. غندير الزعفران، بسم الله. الرفيسه كتبغي الزعفران، الملحة، ما تخافش واش غير الملحة رخيصة وانت كتصور. هانتوما هنا سكينجبير، سكينجبير قوي واخوتي باش تجي شي رفيسه ناضيه. ندير البزار حتى هو، ندير الحطامه ديال يخرج غادي يديرها صافي اخوتي العزاز. هذه هي الرفيسه ديالي. دابا غندير لها الزيت، راني مازال ما درتش الزيت، ملي نزيد نرمي هاد البصله هادي نرمي معاها خوتي البيض، راه جابوا لي راه عندي راه مقبض، غنديرو معاها ملي هانتوما خوتي زومي هو يسطا. هانتوما تبارك الله الكوكوط ديالنا. دابا نرد اخوتي تقلى فوق البوطه وغنقفل عليها حيت مشى الحال، باش انا ما درتهاش على الكانون اخوتي. مصطفى قال لي راه مشى الحال، ما انا كنت باغا نردو مع الكانون. المهم انا نرد هذا الشيء، وعكوزتي راه كدير الملاوي، خصني نجي قبل من اخوتي نسبقها هذا النهار ونشوف شكون اللي غتسبق فينا انا ولا هي. والهلا يخطيكم. ديالنا كتشحر صافي، غنمرقها ونقفل عليها الطيب اخياتي العزاز. صافي نقفل عليها توجد، بقاو معانا. تبارك الله طاب مصطفى الفريخات. يا راه طيب راه مصورين شارفين هما غادي نتوما. فقصة معشبه يا مصطفى. فقصة معشبه تبارك الله. باش الانسان الا فيه البرد يحيد. وهذه هي المساعدة ديالنا، بقاو معنا. احبس. وهانتوما خوتي العزاز، هذه هي الساعة ديالنا راه وجدناها، جات مزيانه خوتي العزاز، وقبلوا علينا. ما تاكلش بالمعلقه على غير بيدي تايا. تبارك الله على المتابعين العزاز. سيدة أولد. كنتمنى خوتنا كاملين يكونوا مزيانين وعلى خير وصحة جيدة وفي احسن الظروف ان شاء الله. وشكرا لكم. مصطفى راه موجود الغدا وقال لك اجي تغداي معنا. راه دايرة شي وحده على دايرة حبيبتي يلا. ماشي مشكل، المساعدة. هادشي اللي المساعدة. والله يخطيكم والسلامة عليكم اخوتي العزاز. يا المفروض راه المهم هذا الشيء هذا المهم يكون هذا علاش كاين حنا هي عندها خاصها هي اللي تكلف داك هي اللي الشيء. تكلف راسها، هي اللي تقول لنا جيب. وراه كتزعزع وكيجي نحو براسك. ايوا كنتمنى والله الفيديو الى الاعجاب ديالكم، يكون خير طريف على قلوبكم، وكنتمنى والله المتابعة على العائلة هذه، وشكرا لكم بزاف بزاف. الى فيديو اخر ان شاء الله.